قولا في افتتاح قمة المناخ في باريس. إلى هناك أن استقبل هذا العدد الهائل من المسؤولين من مختلف دول العالم، كما لم يسبق لرهان مؤتمر دولي أن كان بهذه الأهمية. فما هو على المحك هو مستقبل كرتنا الأرضية ومستقبل الحياة. قبل أسبوعين في باريس كان الموت يخيم على باريس على يد مجموعة من المتطرفين. أود هنا أن أعبر عن امتناني الشعب الفرنسي على كل علامات التعاطف وكل الرسائل وكل علامات الصداقة التي تلقيناها منذ 13 من نوفمبر. هذه الأحداث المأساوية قد جرحتنا، إلا أنها تجبرنا على التركيز على ما يعد جوهريا. يثير حضوركم آمالا كبيرة مناطة بكم، وحري بنا أن لا نخيبها. فالعديد من الشعوب ومليارات البشر التفتوا إليكم. إنني أقصد بذلك محاربة الإرهاب ومواجهة الاحتلال العالمي. إنهما تحديان كبيران، فلا ينبغي فقط أن نحرر العالم من وباء الإرهاب، بل كذلك أن نورثهم أرضا مستدامة. إن العام الذي انقضى سجل العديد من الأرقام القياسية، بما في ذلك أرقام قياسية من حيث درجة الحرارة وكثافة ثاني أكسيد الكربون والظواهر الطبيعية القصوى مثل الجفاف والفيضانات والإعصارات وارتفاع منسوب المياه القائمة تطول. إن ضحايا هذه الظاهرة تعد بالملايين، كما لا تحصى الأضرار المادية. ما من بلد ولا من منطقة في منأى من آثار الاختلال المناخي. وكيف لنا أن نقبل أن أفقر الدول وأقلها إنتاجا للغازات الدفيئة هي التي ستكون أكثر عرضة للاختلال المناخي. إنني أعبر عن نفسي باسم العدالة المناخية، وباسمها لابد أن نتحرك لندرك أخيرا خطورة التهديد المحدق بتوازن العالم. إن الاحتلال العالمي ينذر بالعديد من النزاعات، كما أنه يسبب موجات هجرة أكبر مما تسببه الحروب. فقد تعجز بعض الدول عن تلبية الاحتياجات الأساسية لسكانها، بما في ذلك من مخاطر المجاعة والنزوح الريفي، للوصول إلى هذا الماء النادر. ما هو على المحك حاليا هو السلام. غير أن آمال قد زادت مع بداية تنظيم هذا المؤتمر. لقد تسلح المجتمع الدولي بأجندة اعتمدت في المؤتمر العام للأمم المتحدة، وأود أن أهنئ أمينها العام بان كيمون. 190 دولة، أي ما يقارب كل دول العالم، وضعت خطة عمل للحد من انبعاثات الغازات الدفيئة والتكيف مع الاختلال المناخي. وكل الأطراف الفاعلة في المجتمع الدولي، بما في ذلك المجتمع المدني والمواطنون والجمعيات من كل أنحاء العالم، قد التزموا من أجل المناخ. بالإضافة إلى هذه الحملة التوعية،
تنضاف مواطن تقدم سجلات في مجال الطاقات النظيفة والمتجددة والتي تفتح إمكانية ومجال اقتصاد غير معتمد على الكربون. ولإنجاح هذا المؤتمر فقد حشدت فرنسا كل طاقاتها وكل وزاراتها بدءا بوزير الخارجية لوران فابيوس الذي سيترأس هذا المؤتمر. لقد زرت بنفسي المناطق الأكثر تضررا من الاحتلال المناخي وعدت بالقناعة ذاتها المتمثلة بأن علينا أن نضمن تنمية معتدلة ومستدامة دون المساس بموارد كرتنا الأرضية المحدودة. هذه هي المعادلة التي لا بد أن نحققها في هذا المؤتمر. إنني حرصت على جمع رؤساء الدول والحكومات منذ بداية أعمالنا لإعطاء هذا المؤتمر زخما وطموحا يرتقي إلى مستوى الرهانات. ففي 12 من ديسمبر كانون الأول لا بد من التوصل إلى اتفاق في باريس. ما هو الشرط الذي سيجعل هذا الاتفاق ناجحا وطموحا يرتقي إلى مستوى توقعات الشعوب؟ هناك 3 شروط لنقول إن مؤتمر باريس سيكون ناجحا أو فاشلا. الشرط الأول هو التالي: لا بد أن نحدد مسارا ذا مصداقية يقل الاحتلال المناخي عن 2 مئويتين أو عن 1.5 درجة إن أمكن ذلك. ولنتحقق من أننا نبقى على هذا المسار، هذا الاتجاه، لابد من إدراج تقييم منتظم لتقدمنا وأن نضع آلية مراجعة خماسية. الشرط الثاني يتمثل في أن نقدم لظاهرة الاحتلال المناخي ردا متضامنا. لا ينبغي لأي دولة أن تتنصل لالتزاماتها حتى وإن أخذت آلية بالضرورة إلى إدخال بعض التعديلات. لا ينبغي أن نترك أي دولة معزولة في مواجهتها للاحتلال المناخي، وأقصد بالذات هنا هذه الجزر التي قد تختفي في القريب العاجل، وأود هنا أن أتحدث باسمها لأنها تشكل التعدد الحيوي والتعددية في كرتنا الأرضية. لابد أن تكون هذه الاتفاقيات عالمية ومتنوعة وملزمة. لابد أن تتخذ الدول المتطورة مسؤوليتها التاريخية، فهي التي أصدرت غازات دفيئة لمدة طويلة للغاية. فالدول النامية لابد أن تعجل من حركة انتقالها الطاقوية، ولابد من مواكبة هذه الدول النامية. ومن هنا أهمية وضرورية تسخير ورصد مبالغ لمساهمتها. إننا في كوبنهاغن حددنا هدف 100 مليار ترصد لهذه الدول، لكن اليوم لا ينبغي أن نرصد أموالا، بل لابد من تخصيص موارد وأن نضمن الوصول إليها. الشرط الثالث للتوصل إلى اتفاق في باريس هو أن تساهم كل مجتمعاتنا بتنوعها للتحرك. فكل المستثمرين وكل الأطراف الاجتماعية والاقتصادية، كل المواطنين وكل الضمائر، كل الديانات، كل الذين يساهمون في صياغة الرأي العام الدولي،
كل هؤلاء ينبغي أن يفهموا أن الأوضاع تغيرت، وهنا يكمن مفتاح إنجاح هذا المؤتمر. أود هنا أن أشيد بأعمال كل رواد قضية المناخ، كل الذين قبل وقت قليل كانوا يواجهون لا مبالاة لدى الرأي العام. ففي غضون سنوات تطورت العقليات، فالشركات والمستثمرون الذين كانوا يتنفرون من هذه القضية مستعدون لتغيير تصرفاتهم. لا بد أن نرسل إليهم إشارات ضرورية، ومن هنا أهمية تسعير الكربون لكي يكون لانبعاثات الغازات الدفيئة تكلفة تتوازى مع الأضرار التي تلحق بالأرض، ولكي يتم تغيير وتعديل الاستثمارات كي تكون كل التكنولوجيات في متناول الجميع. أصحاب الفخامة، لحل الأزمة المناخية لن تكفي المشاعر الحسنة وإعلانات النوايا. إننا قاربنا نقطة العودة. ينبغي لهذا المؤتمر أن يكون منطلقا لتحول جذري. لا نستطيع أن نعتبر الطبيعة مخزنا للموارد لتحقيق التقدم الاقتصادي. إنه تحدي أخلاقي وفرصة عالمية، لأن هذا المؤتمر يفتح لنا مجالا للتحسن والتنمية ووسائل نقل نظيفة، بالإضافة إلى تدوير النفايات والحفاظ على التنوع الحيوي ووصول الجميع إلى الممتلكات العامة العالمية. فمن خلال إيصال الكهرباء إلى الجميع، لا سيما في إفريقيا، فإننا لن نوصل إليهم النور فحسب، بل كذلك المعارف والتعليم والتنمية. إننا في أول يوم من أيام هذا المؤتمر نقف وظهرنا على الجدار. إنه هذا الموقف نتاج أنانيتنا وتحفظاتنا وتشاؤمنا. إن هذا الجدار بنى على اللامبالاة والعجز، لكن هذا الجدار يمكننا أن نتسلقه، وهذا الأمر يعتمد علينا. السيدات والسادة رؤساء الدول والحكومات، إنكم تتحملون كل آمال الإنسانية. إنني على وعي بالمهمة التي أنفذها. لابد أن نقرن بين احتياجات الساعة واختيارات المستقبل البعيد، فهذا التوازن يصعب أن نوجده، لكنه ملزم. إن التحدي الأكبر المتمثل أمامنا هو أن ننتقل من عولمة قائمة على التنافس إلى نمط قائم على التعاون، حيث سيكون أجدى أن نحمي من أن ندمر. لابد أن نعتبر الأرض منطقة واحدة، وأن نعقد شراكة بين الجنوب والشمال وشراكة بين الإنسان والطبيعة. لذا اجتمعنا نحن قادة دول العالم، لذا فباريس موعد تاريخي. إننا في غضون أيام سنقرر للعقود القادمة، وأكبر خطر يحدق بنا ليس أن يكون هدفنا طموحا جدا، بل أن لا يكون طموحا وأن نبلغ هذا الهدف غير الطموح. لذا لنكن طموحين، لنتنحل بالجرأة لكي نقرر هنا في باريس مستقبل الكرة الأرضية. وشكرا.